السلام عليكم، صباح الخير، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. مرحبا بكم في قناتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا مهنيين. في هذا الفيديو غير حبيت هنا نهضر لكم على هذا المناديل المبلله lingettes. حبيت نوريهم لكم. Joy، la marque Joy هذه. انا حبيت غير نهضر عليهم. عجبتني، حاطينهم ال prix ب20,000 وربعة كيما هكا ب20,000. في الاسواق تلقاهم، والله يعني تلقاهم في cosmétique، تلقاهم في اي مكان. حاطينهم السعر تاعهم هايل 20,000، وكاين حتى في بعض الاماكن منقصين فيهم حتى تلقاها 18,000، 18,000 ربعة باكيات هكا lingettes، la marque Joy. وكاين la marque اخرين، انا مجربه هذه Joy مليحة بزاف. شريتها شحال من مرة هذه Joy، la marque Joy. هنا كل وحده وريحتها، انا نحب نخيرهم كل وحده وتكون زي ما نجيبهمش زي بعضاهم، باش كل وحده تكون عندها ريحه نوع اخر، لاني راح نمل من ريحه تاع وحده، مرة واحدة اخرى نفتح وحده من lingettes نلقى ريحه اخرى. هنا ندايره هذه البيضة هذه ب les fleurs ال blanc، ريحتها مليحة ثاني. وانا الان نستعمل في هذه اللي بال fraise، ريحتها روعه روعه. انا غير حبيت نوريهم لكم. ما شاء الله، ويحكموا كل وحده، كل paquet فيه 60 من منديل، تقدروا تشريوهم وتستعملوهم. Les bébés ولا اللي تستعملوهم في البيت هكا، تقدر حتى وحده تحطها اذا كان عندها، اذا كان كي تخرج ب sac شوية كبير تحط هاد lingettes معاها في طريق، تحط وحده في السيارة مليحة، تحطوا وحده في السيارة معاكم. والله غير هايلة بزاف، تعجبني ال prix تاعها هكذا. يعني ماشي غاليين كيما lingettes الاخرين، صح هذوك lingettes الاخرين غاليين ونوعية مليحة وفيهم مناديل كثر، يعني تلقاهم حتى عدد كبير يعني من المناديل في الباكيات. لكن انا تقريبا، مش تقريبا، يعني مرات نشري من الانواع الاخرى اللي يكونوا غاليين. ال paquet يكون حتى لحق 20,000. لكن حبيت ننصحكم بهذو، عجبوني هذو، انا كل مرة منين يتخلصوا لي نشري منهم. هذا هو الفيديو، غير حبيت ننصح الاخوة والاخوات تشريوهم هكا، والله مليح، تهزوهم معاكم حتى تروحي ال restaurant مثلا، تخرجيهم تمسحي يديك قبل الاكل ولا بعد الاكل، صح تغسلي يديك وبصح ملاح تهزيهم معاك في السيارة، يعجبوني بزاف، تهزيهم تلقايهم تمسحي يديك. même في السوق كي تتسوقي مليحة تهزي معاك lingettes، على بالكم الميكروبات منتشرة والفيروسات، حتى كي تقيسي الاشياء اللي تكون في المحلات تقدري تهزي العدوى، واحد يمسها هذيك الاشياء يعني اللي او الاجهزة اللي تتباع او المنتجات اللي تتباع، وحده تهزها تجي وحده الاخرى تزيد تهزها، يعني من يد ليد كيما نقولوا. فيهم الميكروبات، مليحة تهزي معاك lingettes كل مرة تمسحي يديك. هذا هو الفيديو، غير حبيت نوري لكم. على بالي بزاف ناس راهم يعرفوا هذا lingettes وراهم يشريو منها، انا غير حبيت نهضر عليها، قلت لكم اي حاجة يعني نستعملها مرة مرة، نحب نوري لكم هذه الاشياء ولو تكون بسيطة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في فيديو قادم ان شاء الله، والسلام.